بسم الله الرحمن الرحيم. لا اللهم زد سبحان الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين سبحان الله ولسانا وهديناه النجدين ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. فك